عناية واهتمام في إصلاح الفرد والنهوض به خطوة تقوم بها وزارة الأوقاف عبر افتتاح حاضنات وورش حرفية في المؤسسات الإصلاحية تجسد الحرص على تأهيل نزلاء تلك المؤسسات من الرجال والنساء تأهيلا فنيا في مجالات متعددة. تنوعت الورش لتشمل العديد من المهارات اليدوية والفنية وفق منهج تدريبي حرفي خلال فترة زمنية تتناسب والمؤهل المراد الحصول عليه، مما يساهم في إعادة تأهيلهم واندماجهم في المجتمع بعد قضاء مدة العقوبة. كما زودت الوزارة هذه الورش والحاضنات بالمواد الأولية والأجهزة والمعدات وبالمدربين الأكفاء بمختلف التخصصات لضمان بدء العمل بها على أكمل وجه. وزارة الأوقاف تحرص على غرس القيم الإسلامية في المؤسسات الإصلاحية وفق برامج وشراكات مع مختلف الجهات ذات الصلة لتهيئة النزلاء ورعايتهم. نجتمع اليوم لافتتاح مشروع الحاضنات والورش الحرفية بالمؤسسات الإصلاحية الذي كان في الماضي القريب مجرد حلم يراودنا كمنتسبين لوزارة الداخلية، وأصبح اليوم واقعا نعيشه. قامت إدارة التأهيل والتقويم بوضع منهج حرفي ودليل للبرامج التدريبية للورش والحاضنات، ولم تغفل عن المنهج التربوي والذي أدرج تحت منهج مهارات الحياة ودليل المسلم الميسر، وذلك لإيجاد التوازن بين اكتساب المهارة الحرفية والسلوك الاجتماعي القوي. مبادرة مؤسسية من شأنها دعم نزلاء المؤسسات الإصلاحية وإعادة دمجهم يدا بيد نحو مستقبل أفضل لهم ولأسرهم ومجتمعهم. زهراء الكاظمي لتلفزيون المجلس.